مساء الخير يا بني. واش راك يا الحاج؟ واش حوالك لاباس؟ لاباس. الاخبار هذه اللي هنا؟ مازالت ما جاتش في ال marché. نقدر نروح نستناها؟ نستناك يا الحاجة وشوي كالما، الجيران من هنا يسمعوا فينا. على بالي يا ودي خويا تعرفني عاد فيه على بالي. استغفر الله استغفر الله. واش بك الحاجة؟ يا بنتي اختي واش راح ندير؟ احنا واش اللي جابك هنا؟ هي جيتي جابني الهم، واش راح يجيبني؟ البلايص كيما هادو يجيبونا غير الهموم، واش راح ديري؟ واش عندك تقدري تقولي لي؟ هو انت واش دخلك يا سيدي؟ هي خليك في حالك تراش يا سيدي، خلينا نصنترو. يا سيدي شعلتي فيا. هيا اسكتي علينا برك، مرحبا اسكتي علينا برك. كبار وراح طيروا. كي واقيلا ما تحشميش راسك ما رباوكش والديك. كيفاه تلحين هضره واحدة اكثر منك لهناك؟ هيا قفلي علينا فمك. صاي صاي بلاصة كيما هذه وزدتي. صاي انا غلطت بعد كي هضرت معاك. صاي لا لا جات. لا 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 واش راكي؟ بس سفريت في ال marché، سفريت في ال marché اليوم. مزال نستناو فيك هنا. مرحبا باللي جا وجات، مرحبا باللي جا وجات، مرحبا باللي جا وجات. حاضرين حاضرين، كي نحتاج كي نعيط لك. يا حاضرين حاضرين، مرحبا بكم. بيك يا لالا. مرحبا باللي جا وجات. بيك يا لالا. سامحوني طولت عليكم كنت في ال marché. ما كانش مشكلة لالا، ما كانش مشكلة. حاجة اللي تقيسيها ما تقيديها. هذاك هو لالا، انت تعرف. حتى من الشيفور، حتى من الشيفور تاعي ويخلص عليا. واش راح ديري؟ كل شغله واحد يجري على مكتوب ولا لا؟ كل شغله، كل شغله على جهتكم راني نقدر ونجيب وندير. يا ربي يعيشك. مرحبا بكم، مرحبا بكم. دوك عيط لكم الخدام. يا هلا الله يعيشك. السلام ورحمة الله. خير اخويا. لاباس خويا؟ حاب نسقسيك. معليش خويا تفضل. خبارة دليلة وين جات؟ ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. خبارة دليلة، واش اللي اسمها هذا؟ انت تحب تباصينا ولدي؟ خبارة دليلة. روح قوش خويا، راك تلقى couloir امشي معاه، تلقى الحيط كحل، الباب كحل، راك تلقاهم ثم مجمعين، وبالاك بالاك تقول لهم راهم قالوا لي روح خويا وما تبينش على روحك. يعطيك الصحة. روح خويا كاش ما كان كل جيبهم هنايا عندي. دعماش دعماش فهمتني يا لالا. دخل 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 وليد، دخل مدخل دخل دخل. نبدا ندخل يا لالا. تفضل. السلام عليكم. مرحبا بك. الواحد نفسي. حاضرين. حاضرين. واش راح نحكي لك؟ احكي وما تخلي احكي. عندي الولاد وعندي الراجل ما يدخليش للدار بالسمانه، ساعة بالشهر، ما يخليليش المصروف، ما يخليلي والو. يخليك مصروف ولا ما يخليش؟ ما يخليليش. ندير لك حجاب تحت رجليه، نسيه في ماليه ونديرك حجاب تحت راسه، نطير النوم من عاسه، نديرك حجاب تحت المخدة يولي في يدي كيف اللقطة. كولي معايا هي هي كولي معايا هي هي. يا حاضرين يا حاضرين، إلا لقيتو نيتها صافية كونوا معاها. روحي ترك منورة درك يعطيك دعماش على بالوش يعطيك. روحي وترك منورة. يا حاضرين يا حاضرين، اعطيلها وشو الصيد. نعم يا لالا. اعطيلها وما تنسى المكتوب اللي في جيبها. معليش يا لالا، دوك نروح لها درك بعد. دعماش دعماش دعماش. نعم يا لالا. دخل اللي بقات. معليش يا لالا، دوك ندخلها درك بعد. الحاجة يا ابني تفضل يا الحاجة. بسم الله. تفضل يا الحاجة. بسم الله. السلام عليكم. السلام عليكم. دخلتي عليا وما دخلتي بشرتك خير، دخلتي عليا وما دخلتي بشرتك خير، دخلتي عليا وما دخلتي بشرتك خير. واش جابك؟ واش اللي جابك؟ راه ما هناني. يا لالا اختي، واش جابني؟ انا jamais رحت للسحارة تاع لالا اختي. مانيش سحارة. والله واش راح نقول لك، انا جابتني مرت ولدي، دارت فيا حالة، دخلتني للحكومة ما كانش، دخلتني طلعت لي السكر ما كانش، طلعت لي الغاز ما كانش، حبت تديني دار العجازة، هبلت ولدي عليا، دوراتو عليا، رداتو كي السيارة. براسك انت وما عرفتش تجي ديري لي حاجة، يا طيريها يا نطيرها. مرت ولدك لاباس عليها، بنت فاميليا يا بنت اصول، انت اللي نيتي خبيثة. ماني دي خبيثة. والخير على ولدك عدات الحدود، والخير على ولدك عدات الحدود. انت زوجتيه واليوم حابة تهنيه، ماكيش حابة تخليه. انت اللي باغيت لها الشر. مانيش باغيت لها الشر يا لالا. وانا ماني تاع الشر. مانيش باغيت لها الشر، هي اللي ما حتحبنيش. يا حضري من نهار جبتها ما حبتنيش. اسكتي عليا اسكتي عليا. وهذا ما يغلاش عليك، وهذا ما يغلاش عليك، ديه ودير لي حل. فمك ما فيه خير، وانا واش نقول لك؟ انا نصلي عليها ركعتين ان شاء الله، نوض لها الفجر نصلي عليها ركعتين، نهار واحد ما تقعدوش في الدار ان شاء الله. ان شاء الله انت ومعرفتك. نضرب لها زوج كانونات، واللي جا ما يجيب كيما قالوا المكتب. تقدري تروحي وما تشوفي وراك. ربي يهنيك. صح على خير. دعماش. نعم يا لالا. الشي اللي مداتو ما يكفي، روح اللي في مكتوبها ودي، وروح قول لي واش كاين. معليش يا لالا، انا رايح درك بعد. يا حضرين يا حضرين يا حضرين، احنا ما نعشر. واش عطاتلك؟ ما عطاتلي والو يا لالا، قالت لي انا ما كسبت. الخير في البركة، البركة في القليل. يا لالا انا وجاك واحد السيد من هنا يستنى فيك. دخلو، باين فيه شخصية كبيرة ومولى مال كبير. دخلو في اللي في المكتوب ومن بعد ديه. معليش يا لالا، امرك مطلوب. خويا تفضل. السلام عليكم. السلام. دخلتي ودخلتك خير يا وجه الخير، ريح بحدايا وانا نعطيك الخير. سموك جليل. ايه. وتخدم فنان. وش اللي جابك؟ ما يتنقال. حاب تغني يا وليدي. معايا يا وليدي تنجح وتشوف النجاح. ان شاء الله. كونك في حلم وخلي اللي في مكتوبك، ودرك يعطيك دعماش الشي اللي تعلقه في رقبتك، هذاك هو ما تخليه في دارك، وين ما تمشي هو معاك، وين ما تمشي هو معاك. تفضل يا وليدي، طريق فيها خير يا وجه الخير، وما شفت منك غير الخير. كونوا معاه يا الأولياء الصالحين، كونوا معاه يا الأولياء الصالحين. دعماش ما تنساوش في مكتوبك. معليش يا لالا، دوك نعطي له الامانة هذيك يا استاذ.